تخيل اننا في غرفة اجتماعات عسكرية سرية، والهدف من الاجتماع هو طائرة مسيرة درون بمواصفات مستحيلة. اسمع معايا، اولا لازم تكون الطائرة دي مزودة برادار حراري يرى الاجسام في الظلام الدامس. ثانيا ان تحمل معملا كيميائيا لتحليل الدم ومعرفة فصيلته في جزء من الثانية. النقطة الثالثة ان كمان يكون في جهاز تخدير موضعي ومنشار كهربي ومضخات شفط عالية الكفاءة. والتحدي الاكبر ان كل التكنولوجيا دي يجب ان تنضغط في وزن اقل من جرام واحد. هتقول لي ده خيال علمي ولا يمكن نوصل لها بعد 1000 سنة؟ هقول لك الحقيقة ان الدرون ده موجود كمان عايش معاك في غرفتك ويمكن واقف على ايدك. الكائن ده هو البعوضة او الناموس، حشرة اللي بنقتلها باحتقار. هي في ميزان العلم معجزة هندسية، وفي ميزان الخالق سبحانه وتعالى هي تحدي للعالمين. اهلا بيكم في رحلة جديدة لن ترى بعدها العالم كما كنت تراه. انا رضا الشاذلي وده برنامج آمنت بالله. عايزك ترجع معايا بالزمن 1400 سنة في قلب صحراء مكة، لما كان النبي صلى الله عليه وسلم بيخاطب كفار قريش وبيدعوهم للإيمان والتوحيد. كان من ضمن هذه الآيات أمثال ضربها الله بحشرات وكائنات بسيطة. هنا الكفار اللي كانوا متعودين على تعظيم القوة وضرب الأمثال بالأسود والجمال والفيلة بدأوا يسخروا من الآيات دي، وقالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: أهناك خالق يخلق السماوات والأرض ويذكر الذباب والعنكبوت؟ ولأن الخالق سبحانه وتعالى أدرى بمخلوقاته وأنه الحق الذي لا يستحيي من الحق، نزلت الآية كالصعقة. بسم الله الرحمن الرحيم: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم. كل خلق الله معجزة، سواء كان بحجم الجبل أو بحجم الذرة، وربنا ذكر البعوضة تحديدا علشان تكون دليل ملموس بنشوفه كل يوم بعينينا، يثبت أن هناك خالق مبدع. ربنا وضع فيها تعقيد وتصميم مستحيل يتم إلا من خلال مدبر قادر وحكيم. آية البعوضة تجاوزت الزمن، هي مش بس حجة على كفار قريش، هي تحدي مفتوح لكل إنسان إلى يوم القيامة. والنهاردة ومع التقدم العلمي اللي وصلنا له قدرنا أخيرا نفهم المعجزة الهندسية وكمية الأجهزة المعقدة اللي بتضمها هذه البعوضة. تعالوا نقرب أكتر ونكتشف سوا التعقيد المذهل في هذا الكائن الدقيق. أول ما ننظر للرأس نجد أنها تضم 100 عين مركبة تمنحها رؤية بانورامية بزاوية 360 درجة، يعني شايفة كل شيء حواليها. ولو نزلنا للفم هنكتشف انه مش مجرد ابرة كما كنا نعتقد. العلماء اكتشفوا ان البعوضة بتمتلك 48 سن دقيق، تخيل الرقم، وبتستخدم هذه الاسنان او المناشير لقطع الجلد وشق الطريق وامتصاص الدم. سبحان الله، الاعجاز مش بيقف هنا. البعوضة لا تعتمد على الضوء للرؤية، ربنا سبحانه وتعالى امدها برادار حراري بحيث انها تجد الاجسام في الظلام الدامس من خلال حرارة الجسد وتتجه مباشرة للاوعية الدموية السخنة. وهنا بتبدأ العملية الجراحية اللي بتنسف نظرية الصدفة والعشوائية من جذورها. ركز معايا في هذا الترتيب المذهل والحكيم. لما البعوضة بتقف على ايدك وتغرز ابرتها طبيعي انك تشعر بالألم وتقتلها فورا، لكن ايه اللي بيحصل؟ عد معايا. 1. جهاز التخدير. البعوضة بتفرز مخدر موضعي في مكان اللدغة بيخليك لا تشعر بشق الجلد نهائيا. رقم 2. جهاز التحليل. البعوضة لازم تتأكد ان دمك يناسبها، فبمجرد ما توصل للدم المعمل الداخلي بيشتغل وتشوف دمك مناسب ولا لا، وهل في غذاء كافي ولا لا. رقم 3. جهاز التمييع. ولأن الخالق سبحانه وتعالى خلق كل شيء بقدر، أمد البعوضة بمادة كيميائية خاصة تمنع الدم من التجلط أثناء سحبه في الخرطوم الرفيع. سبحان الله. تخيل لو ان التطور كان عشوائي، او البعوضة كان عندها رادار بس ما عندهاش المخدر، كانت الفريسة قتلتها وانقرضت. ولو كان عندها المخدر وما عندهاش خاصية تمييع الدم كان خرطومها انسد وماتت من الجوع.
وده اللي بيسميه العلماء التعقيد غير قابل للاختزال. هذه الأجهزة لا يمكن أن تتطور واحدة تلو الأخرى عبر ملايين السنين، بل يجب أن توجد كلها مجتمعة وبكامل كفاءتها منذ أول يوم لأول بعوضة ربنا خلقها، فتبارك الله أحسن الخالقين. وقبل ما نوصل للمفاجأة الكبيرة في القرآن، خليني ألفت نظرك لحاجة بنشوفها تافهة. جناح البعوضة، الجناح الرقيق الشفاف ده بيخفق أكتر من 600 مرة في الثانية الواحدة. أنت متخيل السرعة؟ وده هو سبب الطنين اللي بنسمعه، نظام توازن وطيران يعجز عنه أعظم مهندس طيران. ولو نزلنا تحت شوية للأرجل هنلاقيها مزودة بمحاجن ومخالب مجهرية بتخليها تقدر تقف وتثبت على أي سطح، سواء كان السطح ده ناعم وبيزحلق زي الزجاج أو خشن ومتعرج زي الجلد. ثبات تام لتنفيذ المهمة. تعالوا نروح للغز اللغوي الذي حير العقول. قول الله تعالى بعوضة فما فوقها. زمان لما كانت أدوات العلم محدودة كان المفسرين بيعتمدوا على تفسير اللغوي فقط، وفهموا فما فوقها بمعنى ما هو أكبر منها في الحجم زي الذبابة، أو ما هو فوقها في الأهمية. والتفسير ده صحيح ومناسب تماما للغة، ولكن لأن القرآن معجزته إنه بيخاطب كل العقول وكل العصور، والقرآن كلام الخالق، فمعانيه ما بتقفش وما بتنتهيش عند معنى واحد وما بتنتهيش في عصر معين. اكتشفنا ان اللفظ القرآني فما فوقها تحدى حدود اللغة، وكان بيشير لمعجزة علمية دقيقة جدا. العلماء لما وضعوا البعوضة تحت المجاهر الحديثة وجدوا مفاجأة، وجدوا ان جسم البعوضة نفسه عبارة عن بيئة وسكن لكائنات اصغر منها. تخيل، كائنات طفيلية جدا زي المايتس بتعيش حرفيا فوق ظهر البعوضة وبتتغذى عليها، كائن يعيش فوق كائن. سبحان الله، الآية كانت بترسم لنا خريطة مجهرية. انظروا للبعوضة وانظروا للحياة التي تعيش فوقها، عالم داخل عالم وطبقات من الحياة لا تنتهي. السؤال هنا، هل كان لمحمد صلى الله عليه وسلم ميكروسكوب في خيمته ليرى هذه الكائنات؟ أم أنه يعلم من نفسه عظمة هذه المخلوقات ليجازف ويحدثنا عنها؟ أم أنه وحي اللطيف الخبير؟ في النهاية يا صديقي، الحشرة الصغيرة دي اللي بنضربها وبنتضايق منها طلعت في الحقيقة رسالة بتقول لك مفيش صدفة في الكون ده، مفيش عشوائية. كل تفصيلة من رفرفة الجناح اللي بيضرب 600 مرة في الثانية لحد الكائن المجهري اللي عايش فوق ظهرها، كل ده مترتب ومحسوب ومصمم بدقة من اللحظة الأولى. الإله العظيم اللي هندس البعوضة ورزقها وأعطاها كل أدوات البقاء دي، تفتكر هيعجز على إنه يدبر أمرك أنت؟ افتكر هيعجز يسمع صوتك؟ حاشاه، سبحان ربك رب العزة عما يصفون. بص حواليك بعين العلم وقلب المؤمن، هتلاقي آيات الله في كل شيء، حتى في بعوضة. أشوفكم الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله.